ماذا؟ توقعت أن تطهي المعكرونة. وكيف لي أن أعرف؟ لست ذكية كفاية لتعرفي. لم تخبرني، ثم إنك لا تهتم إلا بالأكل. أنا لا أهتم إلا بالأكل. واحد اثنان واحد اثنان واحد اثنان واحد اثنان واحد اثنان واحد اثنان واحد. جون شون، عليك أن تنتبه كي لا تقع. هو خطأي؟ أجل، احترق. هل أنت مستعد الآن؟ هيا. واحد اثنان واحد اثنان واحد اثنان واحد اثنان. إنه خطأك الآن. أنا آسفة. لنسترح قليلا أكو. اشتريت ملابس رياضة مميزة من أجل اليوم جون شان. أرني. انظر، قل بصراحة، أليست رائعة؟ هل سأرتدي هذه الملابس؟ أجل، سنبدو ثنائيا رائعا بملابس الرياضة هذه. كنت أرغب أن ألبس قميص الفروسية الأبيض. ما رأيك؟ لا ترتديه أرجوك، هذه البدلة أجمل بكثير. لكن ألوانها زاهية جدا أكو. انظري. يجب أن تعلم أن الألوان الزاهية هي الدارجة. كل الناس سينظرون إلينا ويقولون: واو، كم أنتما ثنائي أنيق بهذه الملابس. حقا ما تقولين أكو؟ سترى. هيا غير ملابسك. أكو، جونيتشي، الغداء جاهز. أنا قادمة. غداء؟ أنا متلهف جدا لأكل المعكرونة. الطقس جميل جدا اليوم. أجل جميل أمي. أكو، سألحق بكما أنا وتارو بعد أن ألبسه. أمي، ألبسي تارو قبعته من فضلك. أجل، سأفعل هذا عزيزتي. ما الذي تلبسه؟ ليس جميلا أبدا. بالعكس، إنه جميل جدا، صدقني. أمي كانت تمزح معك. بالمناسبة، انظر إلى هذا. شهي، أليس كذلك؟ ما هذا؟ غداء اليوم. لقد عملت جاهدة لإعداده. حضرت لك ما لذ وطاب. هذا هو غداء اليوم؟ طبعا، أم أنك تظنه غداء الغد؟ ماذا؟ توقعت أن تطبخي المعكرونة. لماذا لم تطلب مني أن أحضرها؟ كان هذا أسهل علي. ظننتك فهمت أنني أريد أن أتغدى المعكرونة يوم الرياضة. وكيف لي أن أعرف؟ لست ذكية كفاية لتعرفي. لم تخبرني، ثم إنك لا تهتم إلا بالأكل. ماذا؟ لا أهتم إلا بالأكل؟ جونيتشي، هيا بنا، تأخرنا. هيا. نسيت الجرس. هذا ألن يذهبا إلى السباق؟ إنهما يتشاجران وكأنهما طفلان. هكذا إذن سأحاول إقناعهما بالذهاب. عن إذنك. ماذا حدث لكما؟ تاكاشي. أكو، هيا رجاء، نحتاجك في المسابقة الرياضية. ما الذي حدث لكما؟ تكلمي. جونيتشي، والدتك وتارو متحمسان للذهاب. ماذا أفعل لهما؟ المسابقة الرياضية لهذا الربيع حدث هام في هذه المنطقة، وأنا المسؤول عنها. لا تخذلني. أنت محق. ماذا؟ هيا بنا جونيتشي. بالمناسبة، ما هذا الذي ترتديه يا صديقي؟ أتظنها مسابقة أجمل ملابس تنكر؟ إنها مضحكة. أنا التي اخترت هذه الملابس. انتظري. إذا لم تحضرا المسابقة الرياضية ستخيبان أمل الجيران والأصدقاء. أرجوك آكو، سامحيني. أتوسل إليك آكو. أرجوك، هذا يكفي. حسنا، سأذهب معكم. حقا؟ انظرا، الناس كثيرون.
تعالوا إلى هنا، حجزنا لكم أمكنة. تأخرتم. كنا بانتظاركم. كنا نحضر أنفسنا ونتمرن أيضا. تفضلوا. أمي طهت لنا هذه المعكرونة. أرجوك تفضلي هذا أيضا. لدي هنا أرز بالفطر، إنه لذيذ جدا. لماذا لم تقل لي إنه لديك أرز بالفطر، مع أنك تعرف أنني أحبه كثيرا؟ لا تتشاجرا. جونيتشي، المعكرونة هي المفضلة عندك، أليس كذلك؟ أعتقد أنه كان على أكو أن تحضر لنا هذه الأطعمة اللذيذة. سأبحث عن والدتي وتارو. إنه يتجاهلني لأنني لم أحضر له المعكرونة. أنا أحب الشطائر وسأكلها وحدي. ترى أين هما؟ غريب، هل وصلا أم لا؟ سيد ساكاموتو، مرحبا. أهلا. ملابسك جميلة جدا سيدي. ذوقك جميل جدا، أم هو ذوق أكو يا ترى؟ فعلا. نعرف أنها تحبك كثيرا. صحيح. على من يود الاشتراك في السباق أن يستعد. جونيتشي، أكو، عليكم الذهاب. لكن جان شان لا يحب الظهور بثياب سيئة الذوق كالتي يرتديها. أكو، أرجوك انسي ما قلت. رأيي أن ملابسي جميلة. أنت تسخر مني؟ لا صدقيني. هيا أكو، لنذهب ونستعد. هيا. لقد فاجأتني. لا وقت لدينا. هيا. ما الذي حدث؟ على كل سأكون مدربهما وسأساعدهما كي يربحا المسابقة. واحد اثنان. هيا لتكن خطواتكما متوافقة. 1 2 1 2. لا يبدو أنكما ستربحان السباق أبدا. لماذا؟ أنتما لا تحرزان تقدما. أكو، راقبي خطواتي. بل عليك أنت أن تتبع خطواتي. بل أنت. لن نصل إلى نتيجة بهذا الشكل. لا تقولي هذا، أرجوك. يرجى من المتسابقين الاجتماع عند نقطة البداية. هيا بنا أكو، جونيتشي، هيا أسرعا. هيا أكو، هيا جونيتشي، هيا أسرع بسرعة. شان اتبع خطواتي. أنا أحاول. هيا بسرعة. هيا أكو، أكثر. هيا. يمين يسار يمين يسار. سأقع. شان. لقد خسرنا السباق بسببك جان شان. لا تبدأ بالشجار. ما بكما؟ تارو سيشترك بالسباق، ألن تشجعاه؟ تارو، هيا استعد الآن. هيا تارو، هيا. هيا تارو، تعال. هيا تارو. انظر هناك، سيكون تارو الأول حتما. تارو. هيا تارو، هيا بسرعة أكثر. هيا تارو، هيا تعال. هيا حبيبتي، أسرع. تارو، أسرع. عليك أن تربح تارو. تعال إلى جدتك. هيا تارو. أسرع. ارفع رأسنا تارو. هيا تارو، هيا تعال. تارو يا صغيري. يا ماما.
تارو، أنا فخورة جدا بك يا حفيدي الحبيب.